طبعا هذا سجن الملعب الأسود. لما انسجنت أمنيا سجنت به، تم القبض علي من قبل أبو محمد التشبش، هو من عشيرة العفادلة من البريج. كان مستلم نقطة الأمنيين، لما كانت نقطة الأمنيين بالملعب الأسود هنا، فجابوني هنا لمدة تقريبا 7 أيام. سجنوني بالمهجع تقريبا شي 2-3 ساعات، وال7 أيام الباقيات طبعا أخذوني على المنفردة، وهي المنفردة الزنزالة الأولى. الزنزالة الأولى كونوا عندهم زنزالات مرقمة يعني. ولحظة أشوفكم المهجع الفتت بيه، والمنفردة الأولى كنت مسجون بيها وكنت مكلبش بالحديد عليها. طبعا هذين كلهم مهاجع سجناء ومنفردات، وهنا بيه حديد هنا، يعني مثلا انه مثلا اللي يلتعنون عليه مثلا الدواعش، مثلا اللي بدهم يتحططون عليه يجنزرونه بالكلبشات على الحديد هذا، او على اي حديد ان كان هو بالمهجع مثلا. وهذا مهجع وبيه انفاق لهم اول اخر الايام، حفرهم انفاق مشان للطيران. طبعا الممر هذا له أقسام، الممر هذا له أقسام. في عندهم مكاتب، مكتب مثلا للجيش الحر مثلا، مكتب مثلا انه للإكراد مثلا، ومكتب للنظام. يعني كل مكتب له محققين خاص به. حتى الإكراد ذات نفسهم عندهم محققين خاصين بهم. حتى المحقق كان هنا هو محقق كردي، كان يحقق مع الأشخاص الإكراد يعني. حتى المحقق ذات نفسه كان المحقق ذات نفسه كردي، يحقق حتى باللهجة الكردية، يحقق مع الإكراد باللهجة الكردية. طبعا هذا طبعا بالنسبة للإكراد. وبالنسبة للعرب يعني محققين المعروفين، يعني فلان وفلان وفلان. طبعا هنا كل مكتب مثل ما قلت لكم له مخصصينه، يعني مثل الطاولات. أنا مستلم اليوم مكتب الدواعش، أظل أحقق للدواعش. مثلا فلان مستلم مكتب النظام، هذا اختصاص النظام، طبعا يحقق مع النظام بس عناصر النظام. ومثلا بمكتب مثلا للجيش الحر، بمحقق خاص للجيش الحر، كونه عنده معلومات عن الجيش الحر ولو عالم وخلايا بالجيش الحر، طبعا يعرفوا يتواصلوا وكذا. وهم طبعا من كافة الاستخبارات ترغم، وعندهم معلومات كبيرة يعني وغوية يعني. وأمنياتهم هم كانوا قوتهم بالأمنيين تبعهم. قوة الدولة الإسلامية كان قوتهم وعظمتهم كلها بالأمنيين تبعهم، لأنه القوة بالأمن، وكان أمنهم قوي جدا. طبعا هنا فتحهم هنا مشان الجبهات، خافوا أنه مثلا تجيهم جبهة تجيهم كذا، هنا حصنهم حالهم وبخنادق جوا القاع. بس الحمد لله رب العالمين أنه ما فلحموا بهالشيء، لأنه طغم، والطغيان عند ربنا سبحانه وتعالى قال له وقفت أقول لك شنو أعمالك يعني. وهذا الملعب الأسود. طبعا هنا أحيانا حسب ما يطالعون ويذيعون أسامي، مثلا أحيانا 10-15 واحد مطمش بالكريدور هنا. طبعا بيليهم مكاتب تحقيق، بس إحنا ما كنا نعرف وين مكتب التحقيق، كونهم مطمشين. وواحدنا لما مطمش ومكلبش لي ورا برباطات مثلا، ما يصدق إنه بس يا شيخ يعرك عرة من شتفك، إنه بس تريد تركز حالك على القاع، ما تقدر تحكي ولا تتنفس يعني. كل سجن فيه غرفة أمانات، أنت كان عندك أمانات؟ أنا كان أماناتي مهن هنا، لما جابوني ما جابوني هنا بالأساس، فأماناتي هم نقلوهن طبعا. وجا الشخص هذا أبو محمد استلمني. طبعا بعد ما استلمني هو أماناتي عنده وكل شيء. طبعا أماناتي شنو؟ يجوز مفاتيح بجيبي 2000-3000 ليرة، شنو الأمانات اللي عندي يعني. وهاي كل المهاجع طبعا قدامكم قاعد تشوفونها. مهاجع النقطة 11 هي طبعا بالملعب الأسود. طبعا هنا بالحمامات وتواليتات وكل شيء بهنا. طبعا هذن الأبواب كلهن كانن مقطوعات، طبعا كل شو اسمه مقطوعات بيناتن أبواب حديد زنازل يعني.
هاي الغرفة جيت عليها، طبعا ما كنت أعرف حالي إنه أني بالملعب الأسود، بس بعض الأشخاص القديمين يعني قالوا لي أنت بالملعب الأسود أول ما جابوني لهنا. فقعدت بالزاوية هذيك مع 5 شباب من البلد على الزاوية هاي. طبعا كان بيبوري لهنا والجنزير، أنا طبعا جابوني مجنزر لهنا، ربطوني بالجنزير لمدة 2 ساعة هنا، بعدين رحلوني من الغرفة هاي حطوني على منفردة تقريبا لمدة 4 أيام بالمنفردة. بعد ال4 أيام جابهم شخص هو طبعا مهاجر من الجنسية التونسية ملقب أبو صهيب، طبعا سجنوه معي. هاي كلها كانت منفردات للتعذيب، طبعا هاي كلها منفردات للتعذيب. كنت معتقل اني هنا لمدة 7 أيام، لمدة 7 أيام. هنا يجي جنزير يربطونه بالزاوية اللي هنا مثلا، بس اني كشخص اني لحالي ما شفت يعني غيري حدا، فجابوا معاي رجل ملقب ابو صهيب هو من الجنسية التونسية. طبعا بعد 3 أيام جابوه علي هنا. بعد ما جابوه علي هين فأمن لي وكذا ويفكرني ماني مثلا من قولاتهم من الأعوام، فكرني رجل دولة يعني، وأشتغل بالخدمات الإسلامية. طبعا هم عندهم خدمات إسلامية بالمياه والبلدية وكذا، الخدمات هاي الإسلامية يعني كلها تتابع عليهم يعني. فقلت له أنا موظف بالخدمات الإسلامية، فهو كان الظاهر بده ينشق ينهزم يعني، هو وعيلته يعني، هو وعيلته كانوا بده ينشق، وقالوا انه مصفين كذا شخص معاه من الجنسية التونسية كونهم بدهم ينشقون. ومكان التصفاي قال لما صفوه جماعتي صفوه بالمركز الحبوب جوا الصوامع. طبعا هذا حسب كلامه إلي يعني. فأنا ظليت تقريبا هنا شي 7 أيام، بعدها رحلوني من هنا، رحلوني على الطبقة، من هنا خذوني مطمش، وحسيت حالي اني اني رحت لغادي لمن ما خذوني هنا على الطبقة، خذوني فترة تقريبا شي 40 يوم. ما نقدر نحكي بالنسبة للكلام، ما كنا نقدر نحكي مع المنفردات الثانية، لأنه احتمال يطالعوني مثلا على التحقيق هنا بالممر، يطالعوني على التحقيق لمدة 2 3 طبعا ما يحققون معي، بس يخلوني مطمش استفزاز لي يعني، خوف يعني، رعب نفسي هجدانة. وأحيانا واحد مثلا اوجرز هيك على ركب يعني رجليني يوجعني من الوقوف مثلا هجدانه مثلا، يعني اتفاجئ اسوي ايدي هيك، اسوي حاله تمرق مثلا، انه اتفاجئ انه واحد مغابيلي قاعد جاي يراقبني، خاف اني اني احكي، خاف اني كذا، خاف انه مثلا الباب هذا لا كان مسكر، هذا طبعا بيه طاقه هنا مسكر بحديد، بيه طاقه من هنا هيك مثلا، لما يفتح الباب يقول لك هاك طماش مثلا، هاك طماش طمش حالك واندار لي ورا، لما اندار لي هنا يقودك تفتل عادين ننزل جوا نوقف هنا احنا بالكريدورات. هنا كان طبعا زادين لما بدهم يعذبون شخص يربطونه على اصياخ الشبك هذا، يشخطون مثلا احيانا ايام مثلا بالشخط لي يوم 2 3، لانه ما يعرف مشان ما ينسى 20 يوم بعالم تطول 3 أشهر هنا، فيشخط شخط مثلا صار لي اليوم نهار باكر نهارين، يظل يعدعد مثلا كل شخط صار له نهار هنا. هاي المنفردة، وهنا كنا هاي كل المنفردة تنام وتشرب وتاكل بيها، واحيانا نصير بيها 2 و3. هنا تفرجوا شلون هنا لما يشبحون العالم مثلا، هنا مثلا يريد يشبح واحد مثلا هنا هيك يحط الكلبشة من هنا والكلبشة من هنا، يعني بي شخص كان يعاني حيل من الضرب، طبعا من الضرب من يعاني حيل من كثر الكلبشات ما يرصونهم ومعلق هجدانه، يصير العصب يشد، يصير ايدينه هجدانه مثلا ما يقدر. يعني عدة شخصيات عدت علي انه ايده تصير هيك، حتى لما يشرب شاي بالمهجع يشيل هجدانه ايده ويشرب الشاي بالمهجع، كونه هنا يربطونه بالكلبشات وهنا بنفس الوقت يعني. وهنا زاد كانوا هذا كله للتعذيب هنا، وكله هاي غرفة خاصة بالمنفردات يعني. طبعا هنا هاي كلها منفردات وخاصة بالتعذيب. طبعا يجيبونه هنا بالمنفردة، مثلا بالمنفردة هاي اليوم مثلا
كوني يعني مثلا طلال مصطفى شويمي اطلع طالعوني مثلا لهنا، طالعوني لهين، لما استعصي معاهم ويكون مستعصي وكذا ما اعترف يجيبوني يعلقوني هنا مثلا، ويصير اظل معلق هنا مثلا لمده يوم يومين، ما عندهم اي اشكال يعني، ما عندهم بالنسبه هم ما عندهم، خاصه النقطه 11 الامنيين. هاي كلها منفردات، كلها منفردات هاي. طبعا هاي كلها منفردات هيشر. وهنا اللي بدهم يضايقون ويحبسون الجو ويغفلون عليه لمدة يومين 3 4 5 ما بأي إشكال يعني، ما بأي إشكال يعني، لمدة 4 5 أيام. قدم لي قدام شوفها، قدم لي قدام شوفها. طبعا لما بدهم حدا مثلا، لما بده حق قربونا بس هالضولي هنا تنشوف. هنا لما بدهم حدا مثلا، بدهم حدا يفوتون جوا ويقفلون عليه بالباب مثلا، اذا ما يقول اعترف وخالص وكذا ومشان الله وطالعيني، طبعا بيها عالم كبار لشش اجسامها لشش حيل شويه، يفوتونها يضايقونها، خاصه لما تكون الدنيا حاره يعني، يضايقون العالم. وهذا ان كل المنفردات كانت يعني تقريبا شيء 30 منفرده هنا بالسجن، هنا بالسجن تقريبا شيء 30 منفرده، واكثر من 30 منفرده طبعا.